اريد اقعد يمه، اريد اقعد يمه. ولك عم علاوي، عمي بعد حتى الصغير بالعمر يقول له ابويا بعد من يطبنا للبيت، يا يضحك ويانا، البيت بلا ابو شي طب الغروب يا ابويا. ويظل يصفر حزن حتى الحياطين. ابويا ليش استعجلت شلك بالفراق؟ ليش استعجلت شلك بالفراق؟ على فراق الأم نبقى مجدرين نعيد بالمقابر يم العزاز. اي والله، اي والله، اي والله. الزهراء عليك من اجى العيد، وين عيدت يا الفاقد عزيز؟ نعيد بالمقابر يم العزاز، ونقرا بعيدهم فاتحه وياسين. ليش استعجلت شلك بالفراق؟ على فراق الاخ نبقى متشدرين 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 متشدرين. هاي الاصدقاء واسالكم الدعاء، انا بعد ما اقدر والله، تعبت تعبت من البكي والله على هالشباب هاي. خليه يصعد، تعال اصعد، تعال اصعد، تعال. إيه هذا الحنين، هذا الحنين، هذا خليه خليه، لا حد يمنع على واحد، لا حد يخليهم راحتهم راحتهم. تعال تعال تعال، لا حد يمنع على واحد، على واحد. بعدسة المصور زهير العطواني وعلي العطواني. خدمتهم قبل لا يبدو ولا مالك، نحاول ننزلهم ولا يعني سمحونا ولا مالك اليوم بس دقائق، بس دقائق. حجي الله يعزك، الله يعزك، خلي يجي، خلي يجي دقائق، لهم حق علينا ترى الشهداء، الشهداء، الشهداء. لا دقائق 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 دقائق، شويه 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 بس، خلي شويه يبكون، كل واحد يبكي مع عزيزه وينزلون شويه، ما يطولون ما يطولون. خلوهم خلوهم، هذا القلب محتاج ما يروح للنجف، يجي هنا يم صورته، خلوه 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 خلوه. شوف الحجي، ها حجي وين صورة ابنك؟ وين صورة عزيزك؟ وين حجي وينها؟ علاوي، حجي صورة علاوي جاي عليها، هذا علاوي. اخ يا يما، ها يا ربع سولفوا لاخباركم، هذا اول عيد ماكو وياكم، فدوى عذروني اذا اذيتكم، بهاي الايام اش كثر بكيتكم، وين الله وبالحلم القاكم، هاي ربع سولفوا لاخباركم. الاجون وقفوا قبال القبر، ما قدرت لهم اقوم انا اعتذر، وليش بس الفاتحة يقروها وكل عام وانت بخير ما قالوها قبل؟ تتذكرون من كنا سوا نكشاخ ونطلع ويحسدنا انا وعميان على الصحبان عيني. يا الله يا الله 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 يا صاحب الزمان. اي والله صبر هاي الناس، صبر هاي الناس اللي فاقده عزازي والله. سيدي ومولاي يا صاحب الزمان صبر هاي الناس. بعد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا محمدا وآل محمد. والله يمه لو بيدي أصعدك والله، بس ما أقدر، والله ما أقدر يا يمه. أنا أمي من تبكي على ابني أظل أبكي وياها، أنا بتبكين على ابنك.